السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غنعطيوكم فيه جوج ديال الشروط اللي مطلوبين دابا في المغرب باش تقدر تحل laboratoire ديالك، وهاد الشروط هما اللي خدامين بها. كيف ما كتعرفوا فكان ال système القديم، دابا كاين système جديد، يعني شروط جديدة اللي خاصها تكون فيك باش تقدر تحل laboratoire ديالك. نتمنى انكم تبارطاجيو la vidéo مع الاصدقاء ديالكم وتخليو لنا شي like وتشتركوا في القناة. بعجاله وبلا ما نطول عليكم la vidéo، باش تحل laboratoire ديالك كاينين جوج الحالات. كاين الحالة الاولى انه عندك الباك، والحالة الثانية عندك bac plus 2. الحالة الاولى اللي عندك فيها الباك سيدي، غتقرا في كليه الطب والصيدله، غتاخذ ديبلوم ديال الدكتوراه في الطب العام اولا في الطب الصيدلي، ومن بعد غتقرا spécialité. متفقين؟ donc هذه باينة واضحة سهلة. الناس اللي عندهم bac plus 2 غيدوزو concours ديال la pharmacie، ياك؟ دوزو ال concours ديال la pharmacie سيدي، كتاخذ الدكتوراه ديالك في la pharmacie وكتقرا من بعد التخصص يعني في ال laboratoire، وكتاخذ ديبلوم تاع طبيب biologie. واضح؟ المدة ديال التخصص هي 4 سنين. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. نتمنى انني نكون فدتكم. الله ييسر لكم والله يوفقكم، وكنتمنى لكم الخير يا ربي.